تبارك الله إلهنا كل حين الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. أيها الملك السماوي المعزي روح الحق الحاضر في كل مكان والمالئ الكل كنز الصالحات ورازق الحياة، هلم واسكن فينا وطهرنا من كل دنس وخلص أيها الصالح نفوسنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا، يا رب اغفر خطايانا، يا سيد تجاوز عن سيئاتنا، يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك، يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في التجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. يا رب ارحم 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 يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. هلموا لنسجد ونركع لملكنا وإلهنا، هلموا لنسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا، هلموا لنسجد ونركع للمسيح هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. إذ دعوت استجبت لي يا إله بري، في الحزن فرجت لي، ترأف علي واستمع صلاتي. يا بني البشر، حتى متى أنتم ثقيلو القلوب؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ فاعلموا أن الرب قد جعل صفيه عجبا، الرب يستمع لي إذا دعوت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا، والذي تقولونه في قلوبكم تندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة الصدق وتوكلوا على الرب، كثيرون يقولون من يرينا الخيرات. قد ارتسم علينا نور وجهك يا رب، أعطيت سرورا في قلبي. من ثمرة حنطتهم وخمرهم وزيتهم قد كثروا، فبالسلامة أرقد وأنام معا، لأنك أنت يا رب أسكنتني متوحدا على الرجاء. يا رب لا بغضبك توبخني ولا برجزك تؤدبني. ارحمني يا رب فأني ضعيف، اشفني يا رب فأن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا، وأنت يا رب فإلى متى؟ عد يا رب ونجي نفسي، خلصني لأجل رحمتك، فإنه ليس في الموت من يذكرك، وهل في الجحيم من يعترف لك؟ قد تعبت في تنهدي، أحم في كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغيظ عيناي، عتقت من جميع أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم، فإن الرب قد سمع صوت بكائي. سمع الرب تضرعي، الرب تقبل صلاتي. فليخزى ويضطرب جميع أعدائي، وليعودوا ويخزوا جدا سريعا. إلى متى يا رب تنساني إلى الانقضاء؟ حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أضع الأفكار في نفسي والأوجاع في قلبي نهارا وليلا؟ إلى متى يترفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي أيها الرب إلهي. أنر عيني لئلا أنام إلى الموت، لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. الذين يحزنونني يبتهجون إذا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك،
أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لاسم الرب العلي. انظر واستجب لي أيها الرب إلهي، أنر عيني لئلا أنام إلى الموت، لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، أمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، أمين. إليك يا رب رفعت نفسي، إلهي عليك توكلت، فلا أخزى إلى الأبد، ولا يتضاحك علي أعدائي، فإن جميع الذين يرجونك لا يخزون. ليخزى الأثمة باطلا، عرفني يا رب طرقك وسبلك، علمني، اهدني إلى حقك وعلمني، فإنك أنت إلهي ومخلصي، وإياك رجوت النهار كله. أذكر رأفاتك يا رب ومراحمك، فإنها منذ الأزل هي. خطايا شبابي وجهلي لا تذكرها، لكن على حسب رحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يضع ناموسا للخاطئين في الطريق، يهدي الودعاء بالحكم، يعلم الودعين طرقه. كل طرق الرب رحمة وحق للذين يلتمسون عهده وشهاداته. من أجل اسمك اغفر خطيئتي، فإنها كبيرة. من هو الإنسان الذي يخاف الرب؟ يضع له ناموسا في الطريق الذي اختاره. نفسه في الخيرات تسكن، ونسله يرث الأرض. الرب عز لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي إلى الرب في كل حين، لأنه يجتذب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، فأني وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كثرت، فأخرجني من شدائدي. انظر إلى تواضعي وتعبي، واغفر جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد كثروا، وبغضة جور أبغضوني. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى، فإني عليك توكلت. الودعاء والمستقيمون لصقوا بي، لأني إياك رجوت يا رب. أنقذ يا الله إسرائيل من كل أحزانه. عليك يا رب توكلت، فلا أخزى إلى الأبد. بعدلك نجني وأنقذني، أمل إلي مسمعك وأنقذني سريعا. كن لي إلها عاضدا وبيت ملجأ لتخلصني، فإنك أنت عزي وملجئي، ولأجل اسمك تهديني وتعولني. تخرجني من هذا الفخ الذي أخفوه لي، لأنك أنت يا رب ناصري. في يديك أستودع روحي، ولقد افتديتني أيها الرب إله الحق. إنك أبغضت الذين يحفظون الأباطيل الكاذبة، وأنا على الرب توكلت، أفرح وأبتهج برحمتك. لأنك نظرت إلى تواضعي، وخلصت من الشدائد نفسي، ولم تحبسني في أيدي الأعداء، بل أقمت في الساعة رجلي. ارحمني يا رب، فأني حزين، وقد اضطربت بالغيظ عيناي ونفسي وبطني، لأن حياتي قد فنيت بالأوجاع، وأعوامي بالتنهد. ضعفت بالمسكنة قوتي، واضطربت عظامي. صرت عارا عند جميع أعدائي، ولجيراني جدا، وفزعا لمعارفي. والذين رأوني هربوا عني خارجا، نسيت مثل الميت من القلب، وأصبحت كإناء هالك، لأني سمعت المذمة من كثيرين يسكنون حولي. وفي مؤامرتهم علي جميعا عزموا على أخذ نفسي، وأنا عليك يا رب توكلت. قلت إنك إلهي وفي يديك آجالي، أنقذني من أيدي أعدائي ومن الذين يضطهدونني. أظهر وجهك على عبدك وخلصني برحمتك. يا رب لا أخزى، فإني دعوتك. بل ليخزى المنافقون ويهبطوا إلى الجحيم، والتصر خرساء الشفاه الغاشة المتكلمة على الصديق بالإثم والكبرياء والاحتقار.
ما أعظم كثرة صلاحك يا رب الذي ادخرته للذين يتقونك، صنعته للمتكلين عليك تجاه بني البشر. إنك تسترهم في ستر وجهك من عربسة الناس، تضللهم في مظلة من مقاومة الألسنة. تبارك الرب فإنه عجب رحمته في مدينة حصينة. وأنا قلت في جزعي: إني قد ألقيت من أمام عينيك، فلذلك سمعت صوت تضرعي إذ صرخت إليك. أحب الرب يا جميع أبراره، فإن الرب يبتغي الحق ويجازي الذين يعملون الكبرياء بإفراط. تشجعوا والتقوى قلوبكم يا جميع المتوكلين على الرب. الساكن في عون العلي في ستر إله السماء يسكن، يقول للرب: هو ناصري وملجئي، هو إلهي فعليه أتوكل. لأنه ينقذك من فخ الصيادين ومن القول المضطرب، بمنكبيه يظللك وتحت أجنحته تلتجئ، بسلاح يحوط بك حقه، فلا تخشى من خوف ليلي ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظلمة ولا من وقعة وشيطان نصف النهار. يسقط عن جانبيك ألوف وربوات عن يمينك، وأما إليك فلا يقتربون، بل تنظرهم بعينيك وتعاين مجازاة الخطأ. لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك، لا يقترب إليك شر وضربة لا تدن من مسكنك. لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في جميع طرقك، وعلى الأيدي يرفعونك لئلا تعثر بحجر رجلك، وعلى الأفعى وملك الحيات تطأ وتدوس الأسد والتنين. لأنه علي اتكل فأنجيه وأستره، لأنه عرف اسمي. يصرخ إلي فأستجيب له، معه أنا في الحزن فأنقذه وأمجده، طول الأيام أملأه وأريه خلاصي. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. معنا هو الله، فاعلموا أيها الأمم وانهزموا لأن الله معنا. اسمعوا إلى أقاصي الأرض لأن الله معنا. أيها الأقوياء انغلبوا لأن الله معنا. لأنكم وإن قويتم فستنغلبون أيضا لأن الله معنا. وأي رأي افتكرتم به يلاشيه الرب لأن الله معنا. وأي قول قلتموه لا يثبت فيكم لأن الله معنا. أما خوفكم فلا نتقيه ولا نتزعزع له لأن الله معنا. والرب إلهنا فهو الذي نقدسه ويكون لنا خوفا لأن الله معنا. وإن كنت عليه متوكلا كان هو لي تقديسا لأن الله معنا. فسأكون عليه معولا فأخلص به لأن الله معنا. هذا والأولاد الذين أعطنيهم الله لأن الله معنا. إن الشعب السالك في الظلمة قد أبصر نورا عظيما لأن الله معنا. أيها السكان في بلد الموت وظلماته، نور
نشرق عليكم لأن الله معنا، لأنه قد ولد لنا صبي وابنا أعطينا، لأن الله معنا وهو الذي رئاسته على عاتقه، لأن الله معنا وسلامه ليس له حد، لأن الله معنا ويدعى اسمه رسول الرأي العظيم، لأن الله معنا مشيرا عجيبا، لأن الله معنا إلها قويا مسلطا رئيس السلام، لأن الله معنا أبا الدهر الآتي، لأن الله معنا المجد للآب والابن والروح القدوس، لأن الله معنا الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين، لأن الله معنا معنا هو الله. فاعلموا أيها الأمم وانهزموا، لأن الله معنا إذ قد عبرت النهار أشكرك يا رب وأسألك أن تهب لي العشية مع الليلة بغير خطيئة، يا مخلص وخلصني. المجد للآب والابن والروح القدس. إذ قد عبرت النهار أمجدك أيها السيد وأطلب منك يا مخلص أن تمنحني العشية مع الليلة غير مشككة وخلصني الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. إذ قد عبرت النهار أسبحك يا قدوس وأطلب منك أن تهب لي العشية مع الليلة غير مغتالة، يا مخلص وخلصني. إن طبيعة الشيروفيم غير المتجسدة تمجدك بتسابيح عادمة السكون، والسرافيم الحيوانات ذوات الستة الأجنحة يعلونك بأصوات لا تفتر، وجنود الملائكة كلهم يسبحونك بتهليلات مثلثة التقديس، لأنك قبل الكل لم تزل أيها الآب، ولك ابنك نظيرك في عدم الابتداء، وبما أنك حامل روح الحياة المساوية لك في الكرامة توضح أن الثالوث بلا انفصال. أيتها البتول الكلي قدسها أم الإله، ويا معينيه الكلمة وخدامه، يا جميع مصف الأنبياء والشهداء بما أن لكم الحياة الخالدة، تشفعوا من أجل الكل بغير انقطاع، فإننا كلنا في الشدائد واقعون، حتى إذا نجونا من ضلالة الخبيث نصرخ بتسبيح الملائكة قائلين: قدوس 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 يا مثلث التقديس، يا رب ارحمنا وخلصنا آمين. أيتها السيدة الكلي قدسها والدة الإله تشفعي بنا نحن الخطأ. أيتها السيدة الكلي قدسها
قدسها والدة الإله، تشفعي بنا نحن الخطأ. يا جميع قوات الملائكة السماويين ورؤساء الملائكة القديسين، تشفعوا بنا نحن الخطأ. يا جميع قوات الملائكة السماويين ورؤساء الملائكة القديسين، تشفعوا بنا نحن الخطأ. أيها القديس يوحنا النبي السابق والصابغ ربنا يسوع المسيح، تشفع بنا نحن الخطأ. أيها القديس يوحنا النبي السابق والصابغ ربنا يسوع المسيح، تشفع بنا نحن الخطأ. أيها القديسون المشرفون الرسل والأنبياء والشهداء وجميع القديسين، تشفعوا بنا نحن الخطأ. أيها القديسون المشرفون الرسل والأنبياء والشهداء وجميع القديسين، تشفعوا بنا نحن الخطأ. يا أبانا الأبرار المتوشحين بالله، الرعاة ومعلم المسكونة، تشفعوا بنا نحن الخطأ. يا أبانا الأبرار المتوشحين بالله، الرعاة ومعلم المسكونة، تشفعوا بنا نحن الخطأ. يا قوة الصليب الكريم المحيي الإلهية غير المقهورة التي لا تدرك، لا تخذلينا نحن الخطأ. يا قوة الصليب الكريم المحيي الإلهية غير المقهورة التي لا تدرك، لا تخذلينا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ وارحمنا. قدوسنا الله، قدوسنا القوي، قدوسنا الذي لا يموت ارحمنا. قدوسنا الله، قدوسنا القوي، قدوسنا الذي لا يموت ارحمنا. قدوسنا الله، قدوسنا القوي، قدوسنا الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا، يا رب اغفر خطايانا، يا سيد تجاوز عن سيئاتنا، يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك، يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، أمين. أنر عيني أيها المسيح الإله لئلا أنام إلى الوفاة، لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. المجد للآب والابن والروح القدس. اللهم كن نصيرا لنفسي، فأني في وسط فخاخ كثيرة سالك، فأنقذني منها وخلصني أيها الصالح، بما أنك محب للبشر، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، أمين. لأنه ليس لنا دالة لأجل كثرة خطايانا، فأنت توسلي إلى المولود منك يا والدة الإله العذراء، لأن وسائل الأم تقتدر كثيرا أن تستعطف السيد، فلا تعرض عن توسلات الخطأ يا كلية الوقار،
لأنه رحيم وقادر على خلاصنا الذي قبل أن يتألم من أجلنا. يا رب، أنت تعرف عدم لقاد أعداء الذين لا يرون، وضعف جسد الشقي قد علمته يا خالقي، فلذلك أستودع روحي في يديك، فاسترني بأجنحة صلاحك لئلا أنام إلى الوفاة، وأنر عيني العقليتين بتناعم أقوالك الإلهية، وأنهضني في وقت موافق إلى تمجيدك بما أنك صالح ومحب للبشر. انظر إلي وارحمني يا رب، إن مداينتك لمرهوبة، إذ يكون الملائكة واقفين والناس محشورين والكتب تفتح والأعمال تكشف والأفكار تستفحص، فأية مداينة تكون مداينتي أنا المضبوطة بالخطايا؟ من يطفئ لهيب النار عني؟ من يضيء ظلمتي إن لم ترحمني أنت يا رب بما أنك محب للبشر؟ المجد للآب والابن والروح القدس. دموعا أعطني يا الله كما أعطيت قديما المرأة الخاطئة، واجعلني مستحقا أن أبل قدميك اللتين أعتقتاني من طريق الضلالة، وأقدم لك طيبا ذكيا رائحة، عيشة نقية مقتناة بالتوبة، حتى أسمع أنا أيضا صوتك الحسن، إيمانك خلصك، أمضي بسلام. الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. يا والدة الإله، إذ قد حويت الثقة بك التي لا تخذل فسأخلص، وإذ أحرزت نصرتك يا كلية الطهارة فلا أخشى، فأطرد أعدائي وأهزمهم متخذا سترك وحده كالدرع، وأهتف إليك متضرعا إلى معونتك الكلي اقتدارها، فخلصيني أيتها السيدة بشفاعاتك، وأنهضيني من النوم المظلم إلى تمجيدك بقوة ابن الله المتجسد منك. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. يا من هي أكرم من الشيروفيم وأرفع مجدا بغير قياس من السرافيم، التي بغير فساد ولدت كلمة الله، حقا إنك والدة الإله، إياك نعظم. يا رب، يا رب، يا من أنقذتنا من كل سهم يطير في النهار، نجنا من كل أمر يسلك في الظلمة، وتقبل رفع أيدينا ذبيحة مسائية، وأهلنا أن نجوز مسافة الليل بلا عيب غير مجربين من المساوئ، وأنقذنا من كل اضطراب وجزع يصير لنا من الشياطين، وهب نفوسنا تخشعا وأفكارنا اهتماما للفحص بدينونتك العادلة المرهبة، سمر أجسادنا بخوفك، وأمت أعضاءنا التي على الأرض لكي نكون مستنيرين في هدوء النوم أيضا بتأمل أحكامك. أبعد عنا كل تخيل رديء وشهوة ضارة، وأقمنا في وقت الصلاة ثابتين في الإيمان وناجحين في وصاياك بمسرة وصلاح ابنك الوحيد الذي أنت معه مبارك، ومع روحك الكلي قدسه الصالح والصانع الحياة، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. هلموا لنسجد ونركع لملكنا وإلهنا، هلموا لنسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا، هلموا لنسجد ونركع للمسيح، هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك وكمثل كثرة رأفتك، امحو مآثمي، اغسلني كثيرا من إثمي ومن خطيئتي، طهرني، فأني أنا عارف بإثمي وخطيئتي أمامي في كل حين. إليك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، لكي تصدق في أقوالك وتغلب في محاكمتك. ها أنا ذا بالآثام حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي،
لأنك قد أحببت الحق وأوضحت لي غوامض حكمتك ومستوراتها. تنضحني بالزوفة فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج، تسمعني بهجة وسرورا فتبتهج عظامي الذليلة. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل مآثمي، قلبا نقيا أخلق في يا الله، وروحا مستقيما جدد في أحشائي. لا تطرحني من أمام وجهك، وروحك القدوس لا تنزعه مني. امنحني بهجة خلاصك وبروح رئاسي عضدني، فأعلم الأثمة طرقك والكفرة إليك يرجعون. أنقذني من الدماء يا الله إله خلاصي، فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبحتك، لأنك لو آثرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، لكنك لا تسر بالمحرقات. فالذبيحة لله روح منسحق، القلب المتخشع والمتواضع لا يرذله الله. أصلح يا رب بمسرتك صهيونا ولتبنى أسوار أورشليم، حينئذ تسر بذبيحة العدل قربانا ومحرقات، حينئذ يقربون على مذبحك العجول. يا رب استمع صلاتي وليبلغ إليك صراخي، لا تصرف وجهك عني في أي يوم أحزن أمل إلي أذنك، في أي يوم أدعوك استجب لي سريعا، فإن أيامي قد فنيت كالدخان وعظامي اضطرمت كالوقود. ضمرت كالعشب ويبس قلبي لأني ذهلت عن أكل خبزي، من صوت تنهدي لصق عظمي بلحمي، شبهت الغيهب البرية وصرت مثل البومة في الخربة، سهرت وصرت كالعصفور المنفرد على السطح. النهار كله عيرني أعدائي، والذين يمدحونني كانوا يتحالفون علي، لأني أكلت الرماد مثل الخبز وكنت أمزج شرابي بدموعي. من أمامي رجزك وغضبك، فإنك رفعتني ثم طرحتني، ومالت أيامي كالظل وأنا يبست كالعشب، وأنت يا رب إلى الأبد تدوم وذكرك إلى جيل فجيل. أنت تقوم فتترأف بصهيون لأنه وقت الرأفة عليها، لأن الوقت قد حضر. إن عبيدك قد سروا بحجارتها ويحنون إلى ترابها، وستخشى الأمم اسمك يا رب وكل ملوك الأرض مجدك، لأن الرب يبني صهيون ويظهر بمجده. قد نظر إلى صلاة المتواضعين ولم يرذل طلبتهم، فليكتب هذا إلى جيل آخر، والشعب الذي يخلق يسبح الرب. إنه قد تطلع من علو قدسه، الرب من السماء أشرف على الأرض، ليسمع تنهد المقيدين، ليحل بني المائتين، حتى يخبر في صهيون باسم الرب وبتسبيحته في أورشليم، عند اجتماع الشعوب جميعا والملوك لكي يعبدوا الرب. أجابه في طريق قوته: أخبرني بقلة أيامي، لا تقبضني في نصف أيامي، فإن سنيك إلى جيل الأجيال. أنت يا رب في البدء أسست الأرض، والسماوات هي صنع يديك، هي تزول وأنت تبقى، وكلها تبلى كالثوب وتطويها كالرداء فتتغير. وأنت كما أنت وسنوك لن تفنى، أبناء عبيدك سيسكنون الأرض وذريتهم تستقيم إلى الدهر. أيها الرب الضابط الكل، إله أبائنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب ونسلهم الصديق، يا صانع السماء والأرض وكل عالمهما، يا من قيدت البحر بكلمة أمرك، يا من قفلت اللجة وختمتها باسمك المرهوب المجيد، يا من يرهب الكل ويرتعد من وجه قدرته، لأن عظم جلال مجدك لا يحتمل، وسخطك بالوعيد على الخطأ لا قوام له، ورحمة موعدك لا تحصى ولا يستقصى أثرها، لأنك أنت الرب العلي المتحنن، الطويل الأنات والجزيل الرحمة والتواب على مساوئ الناس. أنت يا رب على حسب كثرة صلاحك وعدت بالتوبة والغفران للمخطئين إليك، وبكثرة رأفتك حددت توبة للخطأ للخلاص. فأنت أيها الرب إله القوات لم تضع التوبة للصديقين، لإبراهيم وإسحاق ويعقوب الذين لم يخطئوا إليك، بل وضعت التوبة لي أنا الخاطئ،
فأني قد أخطأت أكثر من عدد رمل البحر، قد تكاثرت آثامي يا رب، قد تكاثرت آثامي، ولست أنا بأهل أن أتفرس وأنظر علو السماء من كثرة ظلمي، وأنا منحن بكثرة قيود الحديد لئلا أرفع رأسي، وليست لي راحة لأني أغضبت غضبك والشر قدامك صنعت، إذ لم أصنع مشيئتك ولا حفظت أوامرك. فالآن أحني ركبة قلبي مبتهلا إلى صلاحك، أخطأت يا رب أخطأت، وبآثامي أنا عارف، لكنني أسألك متضرعا، اغفر لي يا رب اغفر لي، ولا تهلكني بآثامي، ولا إلى الأبد تحقد علي حافظا علي شروري، ولا تسجني في أسافل الأرض، لأنك أنت هو الله إله التائبين، وفي توضح كل صلاحك، لأني أنا غير مستحق، فتخلصني على حسب كثرة رحمتك، وأسبحك كل حين جميع أيام حياتي، لأن إياك تسبح كل قوات السماوات، ولك المجد إلى دهر الداهرين. آمين. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا، يا رب اغفر خطايانا، يا سيد تجاوز عن سيئاتنا، يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك، يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في التجربة، لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. ارحمنا يا رب ارحمنا، لأننا متحيرون عن كل جواب، فهذا التضرع نقدمه لك نحن الخطأ، أيها السيد فارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدوس، ارحمنا يا رب، لأننا عليك اتكلنا، فلا تسخط علينا جدا ولا تذكر آثامنا، لكن انظر الآن بما أنك المتحنن، وأنقذنا من أعدائنا، لأنك أنت إلهنا ونحن شعبك، وكلنا صنع يديك، وباسمك ندعى. الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. افتحي لنا باب التحنن يا والدة الإله المباركة، فإننا باتكالنا عليك لا نخيب، وبك ننجو من كل الشدائد، لأنك أنت خلاص لجنس المسيحيين.
ارحم يا رب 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 ارحم. المجد للاب والابن والروح القدس الان وكل اوان والى دهر الداهرين امين. يا من هي اكرم من الشيروبيم وارفع مجدا بغير قياس من السيرافيم، التي بغير فساد ولدت كلمة الله، حقا أنك والدة الإله، إياك نعظم. أيها السيد الإله الآب الضابط الكل والرب الابن الوحيد يسوع المسيح والروح القدس اللاهوت الواحد والقوة الواحدة، ارحمني أنا الخاطئ وبأحكام تعلم بها خلصني أنا عبدك غير المستحق، فإنك مبارك إلى دهر الداهرين أمين. هلموا لنسجد ونركع لملكنا وإلهنا، هلموا لنسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا، هلموا لنسجد ونركع للمسيح هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. اللهم أصغي إلى معونتي يا رب، أسرع إلى إغاثتي، ليخزى ويخجل الذين يطلبون نفسي، ليرتد إلى الوراء ويخزى الذين يبتغون لي الشر، ليعد في الحين خازين القائلون لي نعمة نعمة، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك يا الله، وليقل في كل حين الذين يحبون خلاصك ليتعظم الرب، أما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني معيني ومنقذي أنت يا رب فلا تبطئ. يا رب استمع صلاتي وأنصت بحقك إلى طلبة، استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، فإنه لن يتزكى أمامك كل حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل إلى الأرض حياتي، وأجلسني في الظلمات مثل الموت منذ الدهر، وأجر علي روحي واضطرب قلبي في داخلي، تذكرت الأيام القديمة، هذلت في كل أعمالك وتأملت في صنائع يديك، بسطت يدي إليك ونفسي لك كأرض لا تمطر، أسرع فاستجب لي يا رب فقد فنيت روحي، لا تصرف وجهك عني فأشابه الهابطين في الجب، اجعلني في الغداة مستمعا رحمتك فأني عليك توكلت، عرفني يا رب الطريق الذي أسلك فيه فأني إليك رفعت نفسي، أنقذني من أعدائي يا رب فأني قد لجأت إليك، علمني أن أعمل مرضاتك لأنك أنت إلهي، روحك الصالح يهديني في أرض مستقيمة، من أجل اسمك يا رب تحييني، بعدلك تخرج من الحزن نفسي، وبرحمتك تستأصل أعدائي، وتهلك جميع الذين يحزنون نفسي، لأني أنا عبدك. المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام وفي الناس المسرة، نسبحك نباركك نسجد لك نمجدك نشكرك لأجل عظيم جلال مجدك. أيها الرب الملك الإله السماوي الآب الضابط الكل، أيها الرب الابن الوحيد يسوع المسيح، ويا أيها الروح القدس، أيها الرب الإله يا حمل الله يا ابن الآب، يا رافع خطيئة العالم ارحمنا، يا رافع خطايا العالم تقبل تضرعنا أيها الجالس عن يمين الآب وارحمنا، لأنك أنت وحدك قدوس، أنت وحدك الرب يسوع المسيح في مجد الله الآب أمين. في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الأبد وإلى أبد الأبد. يا رب ملجأ كنت لنا في جيل وجيل، أنا قلت يا رب ارحمني واشفي نفسي لأني قد خطئت إليك، يا رب إليك لجأت فعلمني أن أعمل رضاك، لأنك أنت هو إلهي، لأن من قبلك هي عين الحياة وبنورك نعاين النور، فابسط رحمتك على الذين يعرفونك. أهلنا يا رب أن نحفظ في هذه الليلة بغير خطيئة. مبارك أنت يا رب إله أبائنا،
مسبح وممجد اسمك إلى الأبد آمين. لتكن يا رب رحمتك علينا كمثل اتكالنا عليك. مبارك أنت يا رب علمني وصاياك، مبارك أنت يا سيد فهمني حقوقك، مبارك أنت يا قدوس أنرني بعدلك. يا رب رحمتك إلى الأبد، وعن أعمال يديك لا تعرض. لك ينبغي المديح، بك يليق التسبيح، لك يجب المجد أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. يا رب اغفر خطايانا، يا سيد تجاوز عن سيئاتنا، يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في التجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. يا رب القوات كن معنا، فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك. يا رب القوات ارحمنا. سبحوا الله في قديسه، سبحوه في فلك قواتي. يا رب القوات كن معنا، فإنه ليس لنا في ارحمنا. سبحوه على مقدرته، سبحوه بحسب كثرة عظمته. يا رب القوات كن معنا، سلنا في الأحزان معين سواك. يا رب القوات ارحمنا. سبحوه بلحن البوق، سبحوه بالمزمار والقيثارة.
سبحوه بالطبل والمصاف، سبحوه بالأوتار وآلات الطرب. يا رب القوات كن معنا، فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك. يا رب القوات ارحمنا. سبحوه بنغمات الصنوج، سبحوه بصنوج التهليل، كلنا سما فلتسبح الرب. يا رب القوات كن معنا، فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك. سبحوا الله في قديسيه، سبحوه في فلك قوته. يا رب القوات كن معنا، فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك. يا رب القوات ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدوس. يا رب لو لم يكن قديسك شفعاء لنا وصلاحك متشفقا علينا، فكيف كنا نتجاسر أن نسبحك يا مخلص، يا من تباركه الملائكة بغير فتور. فيا أيها العارف ما في القلوب، أشفق على نفوسنا. الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين أمين. كثيرا تكاثر الذنوب يا والدة الإله، فإليك لجأت يا نقية طالبا الخلاص. فافتقدي نفسي الضعيفة وتشفعي إلى ابنك وإلهك.
إلهنا أن يعطيني الصفح عن الذنوب التي فعلتها أيتها المبارك وحدك. يا والدة الإله الكليات قداسة، لا تهمليني في سنيحة، يا شفيع تالآنام، بل أنت عدو ديني وارحميني. عليك وضعت كل رجائي يا والدة الإله، فاحفظيني تحت ستري وقايتي. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. ارحمنا وخلصنا يا ابن الله الوحيد، يا من في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له وممجد، المسيح الإله الطويل الأنات الكثير الرحمة الجزيل التحنن، الذي يحب الصديقين ويرحم الخطأ، الداعي الكل إلى الخلاص بموعد الخيرات المنتظرة. أنت يا رب تقبل منا في هذه الساعة طلباتنا، وسهل حياتنا إلى العمل بوصاياك. قدس أرواحنا، طهر أجسادنا، قوم أفكارنا، نقي نياتنا، نجنا من كل حزن وشر ووجع، حطنا بملائكتك القديسين حتى إذا كنا بمعسكرهم محفوظين ومرشدين، نصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك الذي لا يدنى منه، فإنك مبارك إلى دهر الداهرين. أمين. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السرافيم، التي بغير فساد ولدت كلمة الله، حقا أنك والدة الإله، إياك نعظم. أيها الرب وسيد حياتي، أعتقني من روح البطالة والفضول وحب الرئاسة والكلام البطال، وأنعم علي أنا عبدك الخاطئ بروح العفة واتضاع الفكر والصبر والمحبة. نعم يا ملكي وإلهي، هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي وأن لا أدين أخي، فإنك مبارك إلى دهر الداهرين. أمين. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا، يا رب اغفر خطايانا، يا سيد تجاوز عن سيئاتنا، يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك،
لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في التجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، أمين. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا. أيتها السيدة الطاهرة العذراء النقية عروس الله العادمة العيب البريئة من الأدناس، يا من بمولدك المعجز اتحد كلمة الله بالبشر وطبيعة جنسنا المقساة أقرنتها مع السماويين، يا رجاء من ليس لهم رجاء سواك وحدك، يا من هي معونة للمحاربين ونصرة مستعدة للمسارعين إليها، يا ملجأ كل المسيحيين، لا ترذليني أنا الخاطئ الأثيم المتدنس بقبيح الأفكار والأقوال والأفعال بجملة ذاتي والصائرة بالعزم الخامل عبدا للذات العمر، لكن بما أنك أم للإله المحب البشر تحنني بتعطف علي أنا المفرط الخاطئ، وتقبلي من شفتي الدنستين ما أقدمه إليك من الابتهال، وبالدالة الوالدية التي لك نحو ابنك ربنا وسيدنا ابتهلي إليه لكي يفتح لي جوانح محبته للبشر وتحننه وصلاحه، ويتجاوز عن هفوات التي تفوق الإحصاء، ويردني إلى التوبة، ويجعلني لوصاياه فاعلا مختبرا. واحضري عندي دائما أيتها الرحيمة الشفوقة الوادة الصلاح. أما في هذا العمر الحاضر فبحرارة الشفاعة والمعونة امنعي عني طوارق المعاندين الرديئة وأرشديني إلى الخلاص، وأما في وقت خروج نفسي الشقية فتداركيني من حولي، ولقتام مناظر الجن الأشرار أقصي عني بعيدا، وأما في يوم الدينونة الرهيب فنجيني من العقوبات المؤبدة، وأوضحيني وارثا لشرف ومجد ابنك وإلهنا الغامض وصفه الذي أفوز به بواسطتك ونصرتك أيتها الفائقة القداسة والدة الإله سيدتي، بنعمتي ورأفة ابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح ومحبته للبشر الذي يليق به كل مجد وإكرام وسجود مع أبيه الذي لا بداءة له وروحه الكلي قدسه الصالح والصانع الحياة الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. وأعطنا أيها السيد إذ نحن منطلقون إلى النوم راحة نفس وجسد، واحفظنا من رقاد الخطيئة المدلهم ومن كل التذاذ شهوات الظلام الليلية، سكن جماح الأهواء، أطفئ سهام الشرير المحماة الثائرة علينا بغش، بطل شغب أجسادنا وأرقد كل معقولنا الأرضي الهيولاني، وامنحنا يا الله عقلا ساهرا وفكرا طاهرا وقلبا مستيقظا ونوما خفيفا معتقا من كل تخيل شيطاني، وأنهضنا في وقت الصلاة ثابتين في وصاياك ومالكين على الدوام في ذواتنا ذكر أحكامك، وهب لنا أقوال تماجيدك طول الليل لنسبح ونبارك ونمجد اسمك الكلي الإكرام والعظيم الجلال أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، أمين. أيتها المجيدة المباركة والدة الإله الدائمة البتولية، قدمي صلاتنا إلى ابنك وإلهنا متوسلة إليه لكي يخلص بك نفوسنا. الآب رجائي والابن ملجئي والروح القدس وقائي، أيها الثالوث القدوس المجد لك. عليك وضعت كل رجائي يا والدة الإله، فاحفظيني تحت ستر وقايتك. أيتها الصالحة حامي عن كل المتجئين بإيمان
حنينا من كثرة السيئات، وسيط دائم عند الله في الشدائد والأحزان. سواك يا أم الإله العلي، لأجل ذلك نجد أيها المسيح الإله. إن البتولة لما رأت ذبحك الجائر انتحبت وهتفت إليك: يا ولدي الكلي الحلاوة، كيف تموت ظلما؟ كيف علقت على خشبا؟ يا من علق الأرض كلها على المياه، فأسألك ألا تغادرني وحدي، أنا والدتك وعبدتك. أيها المحسن الجزيل الرحيم.